مقاسك ازاي يعني؟ جاي مقاس. ما يجيش مقاسك يا ماما. لا جاي. لا، ما انت لازم الحاجه تبقى واسعه عليكي علشان البنطلون بيتقطع. اهو. طب ده مقاس كام؟ انا عايزه اعرف. البنطلون واسع. كلهم مقاس واحد يا اسراء. اه البنطلون واسع. بيبقى ضيق عليكي. هروح اشوف لي حاجه تاني. ده حال عيالي لما بسافر اجيب بضاعه. اخد سلوبيتا. اه خد. اللي هو كل واحده لازم تاخد حاجه من الحاجه اللي جايه. انا هاخد سلوبيتا. بتقلبي في ده بتاع المواليد دي. دي بتاعت اطفال يا اسراء. طب هنا في حاجه تنفعني؟ كلها مقاس واحد يا حنين. طب هشوف واحد. وريني يا اسراء. وريني تعالي وريني. بصي فرحانه ازاي. ده مش مقاسك ده. بتطلعيها ليه؟ هي باينه. طب ده حلو. سلوبيت. مين؟ معجبه بيها. ماما. يا ماما. جاي مقاس. ماما. جه مقاسك؟ نعم. ده حلو. لا اله الا الله. ماما هاخد. حلو ايه ده؟ ما يجيش مقاسك ده. ده ياخد السلوبيتا. خدي السلوبيت. خلاص ماليش دعوه. دي جميله يا اسراء. ترجعش تقولي لي اسراء خلاص دخليها بقى في الشماعه بتاعتها واعمليها زي ما كان. يلا يا كوكو. لا عجبني اكتر. خدها. احنا نقعد نفتح في كل حاجه ونقلب في كل حاجه يا اسراء. شيلي ايديكي. على فكره حنين، السلوبيتا مش هتنفع معاكي. لا هاخدها. ما تاخديهاش. لا هنعمل زي كل مره. هاخدها. كيفه بتاخد الهدوم تاخد فيها لبسه وشكرا. لا هاخدها. انا لما اقول على حاجه لا تبقى لا. بلبسها لك طول الشتاء والله. وتلبسيها لي ليه؟ ما عشان بحب البسها. انا بحب السلوبيتين. يلا يا اسراء لبسيها الشماعه. واسراء جت رمت كتابها على البتاعه. اهو. يلا يا ماما لموا الحاجات دي. حطوا كل حاجه مكانها. اللي طلع حاجه من مكانها يحطها مكانها عشان ما اقعدش ادور على الحاجه. انا لما بيجيش مقاسي برجعهم لك. طب يلا نخليها زي ما هي. الواناتها حلوه كلها يا اسراء صح؟ ذوقي ده بقى. ده ذوقي. ده احلى لون. ده احلى لون. مش اي لونه كده. كل الوانها حلوه. حنين بطلي تقلبي عندك يا حنين. دخلي الحاجه في مكانها خلاص. اللي ما بيجيش مقاسي ده. ده ازرقه. ده فشي. الله انا لقيت لك لون. من ايه ده؟ طب خليه على بعضه يا حنين. اللكلوك ده مش بتاعه الواحد، مش مع نفسه. ايوه ايوه. افرديه بقى كده. اه ده مش بتاعك. مش بتاعك ولا تبع حسبي اسراء كده. ده كاش بالفوتوير بتاعه. ده بتاع عرايس بقى مالكيش فيه خالص. يعني مش دلوقتي خالص. بتاع سن اكبر منك يا ماما. طبقيه بقى زي ما كان. مش عاجبني اصلا. انت بيعجبك حاجه؟ ما بيعجبنيش الا العجب. يا هو ده. مش بيعجبها الا العجب. ولا العجب حتى بيعجبني. طيب الحمد لله. لمي بقى كل حاجه.